السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا الأعزاء، إن شاء الله اليوم مع درس جديد من برنامج بوينت. تعلمنا قبل كده الحركات، وعرفنا الفرق ما بين الحركات والأعضاء، وعرفنا شفنا تمرين كامل إزاي نقدر نفرق ما بين الحركات والأعضاء ونستخدمها بشكل صحيح. نبدأ إن شاء الله اليوم نتعلم على الخلفيات في كل الشرائح. زي ما اتعودنا بنعمل، ممكن ناخد شريحة أولى ونفرغ الشريحة ونبدأ نكتب أو نضيف الأشكال اللي موجودة معايا على الشريحة، أضرب الأشكال وأبدأ أختار الشكل اللي أنا عايزه وأضيف الشكل وأكتب جواه الكتابة اللي معايا، ونبدأ نتعامل مع تنسيق الكتابة وتنسيق الشكل. نختار طبعا تعديلات الشكل اللون الأبيض، ونحط التفصيل باللون الأسود، ونحط التفصيل زي ما اتعلمنا قبل كده في برنامج باور. نغير الوزن ونغير الشرط، ونبدأ نشوف الكتابة بتاعتنا ونكبرها مع بعض بالشكل. نبدأ بعد كده على الكتابة اللي موجودة معايا، نضيف مربع نص زي كده، نضيف مربع النص، نكتب الكتابة نبدأ بعد كده نتعامل مع الكتابة تغيير زي كده. نضيف صورة موجود معانا، نضيف صورة فنضيف أي صورة زي كده. ونصغر الصورة أو بنتعامل معاها أي تأثيرات إحنا عايزين نشتغل عليها زي كده، على حسب إحنا عايزين نشتغل على الصورة. في موجود معايا شريحة تانية، أضغط شريحة جديدة، نوجد صفحة رئيسية شريحة جديدة فعلا، ونضيف باقي الكتابة اللي موجودة معايا. نختار الموضوعية وبعد نختار نص الترتيب اللي موجود معانا. الصفحة الرئيسية بعدها نبدأ بالترتيب ونكتب الكتاب اللي موجودة معايا رقم 2. في برضه موجود معانا صورة، بنضيف الصورة هنبدأ بقى مع بعض دلوقتي نشوف الخلفيات اللي موجودة. نيجي عند قائمة التصميم، نبدأ نشوف الخلفيات. كل دي خلفيات موجودة معايا، برضه أنا بختار منها زي ما احنا شايفين مع بعض كده الخلفية والبيان زي ما احنا شايفين. كل ما الخلفية بتتغير معانا أيا كان الاختيار اللي أنا بختاره زي ما احنا شايفين. فدلوقتي الخلفية بدأت تتنفذ على أو تطبق على المالية وتطبق على باقي الشرايح زي ما احنا شايفين مع بعض. لكن الشريحة دي بدأت الخلفيات تشتغل معاها زي ما احنا شايفين. نقدر طبعا لما نشوف باقي الخلفيات اللي موجودة معانا. تقدر انت طبعا تختار أي خلفية أيا كانت الخلفية اللي انت هتشتغل عليها. وأنا كنا نختار خلفية مثلا زي كده. نبدأ نشوف بقى الأنماط المختلفة من الخلفية نفسها، يعني دي بنختار أنواع مختلفة من الخلفيات، لكن دي أنماط مختلفة للخلفية نفسها. أول شيء إحنا ممكن نشوف مع بعض هنا إن إحنا تغيير اللون زي كده، زي ما إحنا شايفين مع بعض كل الخلفيات الغربية بتبدأ تتنفذ على الكل. نشوف مع بعض الألوان المختلفة زي كده. تقدر تختار أي لون طبعا مش موجود في الخلفيات اللي فوق،
لما تختار من الألوان بتبدأ تختار لك ألوان مختلفة. زي ما أنت شايف طبعا بتقدر تختار اللون اللي أنت عايزه على حسب التمرين أو على حسب بوينت أو العرض اللي أنت هتبدأ تنفذه. ولكن نختار خلفية زي كده. موجود معايا هنا الحركات زي ما اتعلمنا قبل كده، فأنا هنفذ الحركات على الباقي. وليكن حاجة زي كده الشكل اللي موجود معايا بختار له تمكين بالشكل ده، وبنختار مثلا التحرك من داخل الانتقالي الشكل اللي موجود معايا، الصورة اللي موجودة معايا نقدر نختار لها زي كده، بحيث إن احنا اشتغلنا على كل أنواع الحركات. وأبرز أنواع التغيرات برضه ممكن نغيرها لون الخط زي كده. ممكن نختار مع بعض لون الخط اسمه البلد الأزرق اللون الأصفر، والبوينت ممكن نختار تأثير زي كده. ممكن نختار تأثير زي كده. طبعا أنت تقدر تختار أي حركة أنت عايزها، بس احنا بنشوف بس مجرد حركة أنت تقدر تتعامل. نشوف مع بعض العرض اللي احنا عملناه، نضغط F5 كيبورد، يبدأ يظهر معانا العرض زي كده. زي ما شايفين مع بعض البداية. المهم بالنسبة لنا اليوم إن احنا نركز عليه عشان ننفذه، حتى ننفذه على التمرين اللي إن شاء الله فيه على الجروب بتاع الأنظار بتاعنا أو على جروب الكلاس روم. بتبدأ أنت تشتغل على تأثير الحركات والتصميم، بعض التغيير خلفية على تغيير لون خلفية زي ما اشتغلنا وشفنا مع بعض، وهنعرف بعد كده إن شاء الله بعض التأثيرات الزيادة على الخلفيات وإزاي نقدر نخلي كل شريحة بخلفية خاصة بالتفويض كمان إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.